السلام عليكم، شلونكم يا شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم علي من قناة علي العراق. طبعا شباب، اليوم رجعت لكم، طبعا شباب نفس اليوم رجعت لكم مقطع جديد على ماينكرافت. نكمل السلسلة مالتنا، السلسلة ماينكرافتيا طبعا مالتنا العراقي. شباب، انا اخر مرة كنت واقف يم النخلة، لا اكيد واقف يم الشجرة انا، بس ما اجمع. شباب، اغراضه وين؟ شباب، اغراضه ماكو. كم بالبيت؟ طبعا صدق ما قلت لكم، البيت عدلته، كان هناك هو. بعدين شنو هالقرية؟ لك شنو هالقرية؟ لك رايحة منتهية. زين زين، بيتي بيتي ما عندكم بيت. زين بيتي، هم زين بيتي شوية بي. طبعا انا سويت هنا جميل. مو اغراض وين؟ اغراض وين؟ طبعا ما عليكم، هذا اخوي يمي قاعد ياكل مصاص، فخاف سمعون قاعد ياكل مصاص. يا طبعا قاعد ياكل مصاص. شباب، وين غراضي؟ لا لا، عاد شغل والله ما ضامن. شباب، غراض وين؟ زين، انا جمعت stack من ذني. جمع. لا لك، وين راح السرعة؟ ما تقول لي لا خرب ان هذا بس لاخوان صغير لعب بيه. محمد، تعال، تلاعب ماينكرافت؟ لا. تلاعب؟ لا. نمشي رايح، بعدين عود انا. لا لا، please، بعد بينهم بس اردفتين وانا بعد. لا والله نسيت اللي ماينكرافت اذا تعيف اللاعب واللعبة تشتغل كأنه ما تبعتك اصلا قاعد تلعب. راحت غراضي، ما بقى عندنا بس اثنين iron. شلون هاي السالفة هسه؟ لا تخافون شباب، ما راح اطلع، ابقى قاعد iron. Monster، عندك cobblestone؟ لا، ما عندي، عندي بس حديد. حديد ما راح استخدمه، اسوي بغير شي، اسوي بيه سيف نقتل الاشرار. طبعا هسه حاليا عندي زرع معطينا. وين بيدروك عيف بيك الله يفيد. نحط هذا هنا، نحط هذا هنا. مين طبخ البيدروك؟ شباب، اذا اكو واحد يعرف بس خلي يكتب لي جوال بيدروك كل من يستخدمه، يعني بس نص قلب بس. نمت. يعني البيدروك بس يقدر يعطي نص قلب بس. هاي العنوانات شباب، بس ايش راح نسوي؟ راحت غراضي، راحت غراضي شباب. لا يلا ولا يهمك، نرجع نسوي جديدات، نرجع كنا ما استونا بدينا. طبعا الساعة والله دخت، يعني انا اول ما قلت على الفيديو الثاني بس اطب لازم اجمع كل عمري اسوي مزرعة. شوف هي القرية ما احترقت، احترقت انت. تعال تعال يا هلا بيك، تعال. عليك مستر نوب. شوف. الحق ورا، لا تعيف. وين الخيط؟ خيط واحد. اذا لقينا بعد عنكبوت واحد نسوي عندنا سنارة. السنارة تفيدنا بكم. طبعا لا الله لك، شنو هذا؟ ما تبي انتبه له. والله فجر المكان على اصلا للمكان. أين الطالب؟ وين بعض الخلط؟ كم بقرة عندنا هنا؟ اوه baby، يما كيوتايات، يما حلوة. نروح، وين نروح هسه؟ نروح، الله كانت عندي كم غرض، حرامات. وراح نعاد الفيديو. واعيد ما صار فيه. نروح البيت بسرعة بسرعة. اوه دوس لاخوك. شباب وين اي؟ تعال تسوي نجيب cobblestone. تقولون من وين نجيب cobblestone؟ قرية تفلشت. اقدر اجمع هوني. خلنا نزيد ال health مالتي. healthy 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 healthy. جسد يا ال health مالتي. لك بعد سوي هيجي. وانا بيك سويت وين ايه؟ خلاص بعد عندك الزقيق. okay كمل. حط لك هنا، حط له هذا هنا، ها حط له هذا هنا. شباب وهسه نروح. راح تقولون وين راح تروح؟ بعدك بالبداية راح اسوي caving شباب، لان هو اولا طبعا اولا الوقت بعد ما يكفي، لان 7 وما يقبل بس 15 دقيقة. انا فيديو يلا عود يقبل 15 دقيقة يصير، لازم اقل من 15 دقيقة، فلازم وين اروح؟ اسوي cave. طبعا كان عندي 33 فحمة، ما ابغى منها غير بس صفر. اركض كيف انا ما اندل لحد الان، ما اندل كيف حاليا. دادور نريد cave قريب من هنا. ذاك cave ذاك وين cave؟ نريد cave. لا مو cave، هذا ما يمتى. المي هنا هواي كومة، ما ادري ليش. كهوف ويا cave، هذا cave قريب. كان واحدة ابتعد عن الماء. ممكن والله، زين ممكن زين. جمع لنا شوي منه كم دجاجة، صار عندنا فطيرة. شباب شوف هاي الشجرة، شنو هاي الشجرة؟ بقرصة. والله العظيم عبالي قلعة، والله العظيم عبالي قلعة، من بعيد بشوفه عبالي قلعة والله العظيم. ايه كيف بكتب لك كود مو مقطوع، كود بي مقطوع به ما دام فر بيه ما هنا. هاي نهايته. بس. صنع من واحد يقول انت ما طبت، ايش سوت بينا؟ ليش كذبت؟ طبت. انا شلون اطب بدون ما عندي عوادين؟ شلون؟ ما عندي عوادين واطب للكهف وانا ما عندي. شلون يعني؟ لا واحد شلون يسوي ضوي؟ شباب، شنو سالفة الشجرة هنا؟ هذا الشجرة مالته مسطحة. شوف هذا ال lag، هذا من انواع ال lag. اكو شجرة تنحط على لا حول ولا. دن هنا بقرات هواي، وانا مادام ما عندي لحم شو نسوي؟ تقتل. شباب، اذا خلص الفيديو احنا بعدنا كل شي ما يعني ما طبينا كيف ولا سوينا بيت، اعذروني، اعذروني. لو يعني رأسا ورا هذا الفيديو رأسا انزل فيديو يعني نجمع. آبا. شباب، اكو ناس راح تقول لي ايش تستفاد؟ الله حمودي قول لي ايش تستفاد؟ تستفاد من ايش يسمونه؟ من البقر بس لحم. يقول لي ايش تستفاد من اللحم؟ اللحم ايش بيه؟ ترى اللحم بيه هواي شغلة. لا اغراض منه. اي فهم زين. ناخذه ونفوت. لا ما نريد. انا كو واحد يسوي كيف دقيقة 12. نبقى لنا دقيقتين. غزنا اثنين اطفر. ذاك الزومبي راح اروح له ضبختي. اذا قبل يعطيني اياهم اعطاني اياهم، ما قبل اعطاني اياهم اجيب سكينة. هو راح يموت، شلون ادي سكينة يعني؟ شباب اعطونا ايرانه. انا نعلي. تعطينا جزراية. شوف شلون اتسلق. قرد والله مو لاعب ماينكرافت. يو شباب، شباب انا خفت من هذا شباب، كنت اخاف، ترى منطقة خوف. ايه خنزير جيبه، كتلة مالته اشنقه بس جيبه. ادي دجاج بعدين شيل خنزير. شباب انا ما راح استفاد منه. وش ما تريد؟ تجي. والله ما راح استفاد منها. سووا منها يعني حسب الحالة الاضطرارية، سووا منها مزرعة ولا هي مزرعة تمشي هنا. يعني يمكن ان شاء الله هالبقرة نقلة من هناك والغنم واجيب اللي هنا. شوف وصلنا دقيقة 14، من دقيقة 14 ما ابغى الا بس دقيقة، يعني لازم ارجع البيت. زين ارجع للبيت، لازم دقيقة 15 ما تصير. شلون؟ اسوي له هيج setting على الفيديو بسرعة. قل له ال person، قل له third person. ولا هنا يا شباب وصلنا لنهاية حلقتنا، واذا عجبتكم حطوا like، واذا ما عجبتكم حطوا dislike، ولا تنسوا تدوسوا subscribe، ومع السلامة.